السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور أرت. النهاردة هعمل شنطة موديل جديد بشبك الكنفا البلاستيك، شبك على شكل منحنى. الشبك ده مربعات صغيرة 3 ملي، هرسم خطين في الجوانب وهستعمل خيط كريستال أو خيط دايموند، أو ممكن أستعمل كمان خيط سيرما. مواصفات الخيط موضحة على الشاشة. وزن الخيط 100 جرام، وطول الخيط 140 متر، وسمك الخيط 2 ملي. بالنسبة لأبعاد الشبك، طول الشبك 44 سنتيمتر. بالنسبة للعرض المنحنى من عند قاعدة الشنطة 23 سنتيمتر، وده نفس المقاس عند الطرف المنحنى للقلاب. وبالنسبة للجزء الداخلي للشنطة 22، والجوانب 5 سنتي. الخط ده حددته من الأول للآخر، وبيكون عند المنحنى بالشكل دوت. وليه برسم الخط ده؟ علشان ده الخط اللي هشتغل فيه الغرز. الخيط اللي هستعمله خيط رفيع 2 ملي زي ما هو موضح على المتر، وكان موضح في الورقة الموجودة على بكرة الخيط. وهستعمل كمان إبرة كنفا بلاستيك مقاس 16، وإبرة كروشيه مقاس 2.5 مليمتر. في البداية هدخل الإبرة في أول مربع عندي في الخط اللي أنا رسمته، وهسحب الخيط وأسيب مربع وأجي على المربع اللي بعده وأسحب الخيط وأعمل أول غرزة. طرف الخيط اللي في ظهر الشبك هشده هدخله بين الغرز من ظهر الشبك. هكرر نفس الغرزة، هسيب مربع وأجي على المربع اللي بعده أو الفراغ اللي بعده، وأسحب الخيط وأعمل غرزة سلسلة طويلة، وطرف الخيط من ظهر الشبك بيتشد وبيتسحب ما بين الغرز. هكمل الغرز بنفس الطريقة، بسيب فراغ وأجي على الفراغ اللي بعده وأسحب الخيط وأكمل غرز السلسلة لغاية نهاية الصف. وصلت لنهاية الصف، آخر غرزة سلسلة هعديها من طرف الشبك وأسحب الخيط من المربع اللي بعدها على طول أو اللي جنبيه على طول، وأعمل غرزة جديدة وأبدأ أكرر نفس نمط الغرز وأشتغل الغرز اللي اشتغلتها في الصف الأول. ولكن هنا في فرق، أنا مش هدخل الخيط في نفس صف المربعات اللي دخلت فيه الخيط في الصف الأول. أنا هشتغل بترتيب تاني في الصفوف، خاصة في البداية. في البداية لازم أخلي بالي إن أنا مش هدخل الخيط هنا في نفس الصف ده، لأ، في المربع اللي تحتيه على طول. يبقى الصف التاني هو نفس غرز الصف الأول، ولكن اختلاف الترتيب. يعني أنا هنا هسيب فراغ وأجي على الفراغ اللي بعده وأسحب الخيط وأكرر نمط الغرز مع اختلاف ترتيب الصفوف، وهكمل لغاية نهاية الصف. لما بوصل لنهاية الصف، نفس اللي عملته في نهاية الصف الأول هكرره في نهاية الصف التاني. هدخل إبرة في المربع اللي جنبيه، ومن آخر غرزة سلسلة في الصف التاني بسحب الخيط وأعمل أول غرزة في الصف التالت. الصف التالت هيمشي بنفس ترتيب الصف الأول في نفس الفراغات اللي دخل فيها الخيط. يبقى الصف التالت هو تكرار للصف الأول، وبكمل بالنمط لغاية نهاية الصف. لو عايزين نشوف نمط الغرز، هنشوف نمط الغرز من ظهر الشبك. من ظهر الشبك هنشوف الفرق بين الصف الأول والصف التاني والصف التالت وترتيب دخول الخيط. هتلاقي الصف الأول زي الصف التالت، وهتلاقي ترتيب الصف التاني
مختلف، ما بيدخلش الخيط في نفس الصف بتاع الصف اللي قبله، لأ بيكون في صف مختلف وبترتيب مختلف. هنلاقي هنا في بداية الغرز هنلاقي الصف الأول ليه نفس بداية الصف التالت، والتاني هيبقى زي الرابع، والرابع هيبقى زي السادس، وهكذا هتمشي الغرز بنفس الطريقة. زي ما إحنا شايفين هنا الغرز في الصف الأول زي الصف التالت، والترتيب الغرز مختلف، وده بيكون واضح جدًا في ضهر الشبك. كمّلت الغرز في الشبك لعدد من الصفوف معيّن، سِبت فراغات وفرق بين الغرز. سِبت كام مربع وكام فراغ هنا، نعِد مع بعض 1، 2، 3، 4، 5، 6، وهنا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 6 فراغات من الناحيتين. بالنسبة لجوانب الشنطة عملت نفس صفوف الغرز بالضبط، وخلّيت الغرز تعدّي فوق الجنش، وهاشرح دوّة في الجنب التاني. تعالوا نعِد الصفوف اللي اشتغلتها في الشبك 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13. ومن الناحية التانية هنلاقي إن هُم 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، وفي النُص 1، 2، 3، 4، 5، 6. دي عدد الصفوف اللي اشتغلتها. ممكن تغيّري الترتيب زي ما أنتِ عايزة، بس يكونوا العدد متساوي من الناحيتين. كنت موقّفة هنا الغرز، وهاوضّح دلوقتي إزاي الغرزة بتعدّي فوق الجنش. باسيب هنا فراغ، وبادخّل الإبرة في المربع اللي بعديه ورا الجنش أو بعد الجنش على طول، هو فراغ واحد اللي سِبته، وهاسحب الخيط واشتغل الغرزة، ولكن الغرزة هتعدّي فوق الجنش أو فوق الحلقة المعدنية، وبارجّع الجنش الناحية التانية وباشتغل الغرز وباكمّلها. باخلّي بالي برضه من فكرة ترتيب الغرز. الترتيب بتاع دخول الخيط هنا مختلف عن الصف اللي قبله، فممكن أدخّل إبرة ورا بعض في مربعين وفراغين ورا بعض علشان خاطر أضبط الترتيب، وباعمل ده بس في بداية الصف، بعد كده بارجع أكمّل الغرز على نفس النمط. ف بانتبه كويس أوي لفكرة إن الصف ده يكون شبه الصف اللي قبل اللي قبليه، فهاكمّل الغرز لغاية نهاية الصف، ولمّا نوصل للنهاية هنشوف هنعمل إيه. لمّا وصلت لنهاية الصف دخّلت الإبرة في المربع اللي تحت الغرز اللي بالطول، وهاسحب آخر غرزة. شايفين المربع ده تحت الغرز، هاسحب منه الخيط لضهر الشبك، وأعمل غرزة من ضهر الشبك من الناحية التانية هاسحب الخيط، وبعد ما باسحب الخيط هاقصه آخد طرف الخيط وأدخّله ما بين الغرز. يبقى دلوقتي باعمل غرزة في ضهر الشبك، ودي تعتبر رابطة مش غرزة، بس هي شبه الغرزة، وباقص الخيط واسحبه، وطرف الخيط بادخّله بين الغرز للتثبيت. توضيح تاني هنا للغرز بعد البنش، ساعات باشتغل غرزتين ورا بعض علشان أضبط الترتيب، وساعات باشتغل غرزة واحدة، زي ما إحنا شايفين زي ما اشتغلنا في الغرز الموجودة في الشبك، نفس الفكرة في الجوانب، الترتيب الغرز بيكون ماشي بالشكل ده. الدور دلوقتي على إبرة الكنفة، وهابدأ أشتغل غرز بسيطة في الفراغات. هاستعمل الإبرة والخيط هاسحبه عليها بالشكل ده، وأبدأ أشتغل الغرز في الشبك الكنفة، وأسحب الخيط من أول مربع موجود في الصف بالعرض، وبثبت طرف الخيط من ظهر الشبك، بعد كده بدخله في المربع اللي بعديه بالطول وبسحب الخيط. باكمّل الغرز على المربعات اللي بعدها بنفس الترتيب، غرز مائلة، وأخلّي بالي إني لازم أفرد الخيط وأعدله كويس وأنا باشتغل علشان يدّي شكل مضبوط في النهاية، وطرف الخيط من ضهر الشبك بيدخل ما بين الغرز لغاية لمّا يختفي تمامًا. هاكمّل الغرز بنفس الترتيب لغاية نهاية الصف.
هكمل النهاية ونفس الغرز كررتها في الفراغ التاني بنفس الترتيب ولكن الاتنين عكس الاتجاه. لما بوصل لنهاية الصف الخيط هنا انتهى، فهعمل ايه؟ هربط كل طرف خيط قديم مع خيط جديد في الإبرة والخيط اللي جهزتهم. كل طرفين خيط هربطهم مع بعض ربطتين، وبعدها هرجع أكمل تاني الغرز على الفراغات والمربعات المتبقية بنفس الترتيب لغاية لما أقفل الغرز تماما. بعد ما بتنتهي الغرز الجزء الداخلي من البلاستيك ده ممكن أقصه وأتخلص منه تماما، وهعمل غرز على أطراف الشبك. كل مربع هيدخل فيه الخيط وألف الخيط حواليه. بالنسبة لغرز الكروشيه هيكون عندي فيه فراغ في مربع واللي بعديه فيه غرزة، فهسحب الخيط في الفراغ ده واجي من ظهر الشبك هدخل الإبرة تحت الغرز واجي على الفراغ اللي بعده واسحب الخيط حواليه وهكذا. ده بالنسبة للفراغات الموجودة بين غرز الكروشيه. أما الغرز التانية اللي هي الغرز المائلة هشتغل يعني على الفراغات ورا بعض وهتكون أسهل من كده، فهكمل بنفس الطريقة في كل الأطراف. بالنسبة للفراغات في الجوانب هعمل غرز مائلة برضو من أول فراغين موجودين في الزاوية، بسحب الخيط من أول مربع بالعرض وبعدين أول مربع بالطول وطرف الخيط بيدخل ما بين الغرز. نفس الغرز اللي اشتغلتها في الصفين الغرز اللي في الشبك هكررهم، ولكن هتكون النهاية عند منحنى، فهكمل الغرز بنفس الطريقة لغاية نهاية الصف.
بعد ما بتنتهي الغرز باسحب الإبرة تحت الغرز من ضهر الشبك مرتين 3 للتثبيت وبعدين باقص الخيط. بالنسبة لمنحنى الجزء الداخلي للشنطة باسحب الخيط من تاني مربع وبعدين باسيب مربع وعلى المربع اللي بعديه باسحب الخيط وباكمل الغرز بنفس الترتيب. الفكرة إني باحدد الميل من أول هنا، باحدد ميل الخيط من أول المنحنى وباكمل الغرز على نفس الترتيب لغاية نهاية الصف. وممكن أشتغل بطريقة تانية إن أعمل غرز مائلة من أول مربع عندي موجود بالعرض وبعدين المربع اللي بعديه بالطول وهكذا باكمل لغاية لما أوصل لطرف المنحنى. توضيح مهم هنا لما باكمل الغرز بيحصل إن ميل الخيط ممكن يزيد شوية أو يقل شوية فعلشان أظبط الميل بدخل الخيط مرتين في مربع في الطرف، يعني باختار فراغ من الفراغات اللي في الطرف بادخّل فيه الخيط مرتين، وده بيضبط الميل بتاع الغرز، فعملت الموضوع ده هنا مرتين تقريبًا علشان أخلّي ميل الخيط يكون ثابت في كل الصف، وبالنسبة للمنحنى الموجود من الناحية التانية بدأت هنا من تالت مربع وبعدين سِبت مربع وسحبت الخيط، وكمّلت الغرز على نفس الترتيب. ولمّا وصلت للنهاية كان في عندي منحنى، ما كانتش قطعة مستقيمة، فكمّلت الغرز على المنحنى بنفس الترتيب. و نفس الفكرة بتاعة إن أحيانًا باضطر إني بادخّل الخيط مرتين في نفس الفراغ علشان أثبّت ميل الخيط وعلشان أحافظ على نفس ميل الخيط، زي دلوقتي هنا أنا دخّلت الخيط مرتين في مربع موجود في الطرف، لمّا بالاقي إن الميل اتضبط فباكمّل على المربعات اللي بعدها وهكذا. بعد ما بانتهي باشتغل على الأطراف، باعمل عليها غرز على أطراف الشبك زي ما وضّحتها قبل كده،
ودلوقتي أنا انتهيت من كل الغرز في الشبك من كل اتجاه. دلوقتي جه دور البطانة، هاحط البطانة تحت الشبك. البطانة دي ستان، جهزتها وقصيتها على نفس شكل المنحنى، ولكن بتكون أكبر منها من كل اتجاه من 2 ل3 سنتيمتر. أول خطوة باعملها باتني القماش من ضهر الشبك وباثبته بالمشابك أو ممكن بالإبر، وباحب المشابك أكتر لإن الإبر ممكن تنسل القماش، فالمشبك بيبقى أفضل ألطف على القماش، مش بيسبب إن هي تتنسل من أي ناحية. فهاكمل تثبيت البطانة وباثبتها في الأول من الناحيتين، بعدين باقلب الشبك الناحية التانية وأقص القماش عند المنحنيات، من كل زاوية باقص القماش على شكل المنحنى، وبعد ما باخلص باقلب الشبك مرة تانية وباتني القماش واثبته بالمشابك من كل اتجاه. انتهيت من تثبيت البطانة، هاستعمل خيط شفاف مقاس الخيط موضح على الشاشة، وهاستعمل إبرة خياطة ملابس، إبرة عادية جدا، وأبدأ في خياطة البطانة مع خيط الكريستال أو خيط الدايموند، وهتكون الخياطة من طرف البطانة. خيطت البطانة كلها وده هيكون شكل الخياطة ما عدا الجزئين اللي عند القلاب هنا، سبت الغرز مفتوحة علشان لما أعمل الغرز على الأطراف بعد ربط الجوانب هدخل الخيط تحت الغرز وبعدين بخيط البطانة على الطرف من الناحيتين. الخطوة اللي جاية خطوة ربط الجوانب، بسحب الخيط من أول مربع موجود في الزاوية وبحتفظ بجزء من طرف الخيط وبعدين بدخله في المربع المقابل ليه وبسحب الخيط. بكمل بنفس الترتيب واربط الجوانب مع بعض. الاختلاف عند المربعات أو الفراغات الموجودة في المنحنى بيكون الفراغ كبير، فباتعامل معاه على إن هو فراغين وبادخّل فيه الخيط مرتين، ولمّا باوصل للفراغات الصغيرة أو المربعات الصغيرة بادخّل فيها الخيط مرة واحدة، وهكذا باكمّل الربط في كل جوانب الشنطة. عايزة أوضّح هنا نهاية الخيط بتنتهي إزاي وطرف الخيط بينتهي فين. فبعد ما باربط جوانب الشنطة
هنا اشتغلت الربط لغاية لما وصلت للناحية التانية، وده طرف الخيط، يعني مشيت هنا وكملت الناحية التانية ودخلت طرف الخيط ما بين الغرز من الناحية التانية، وهنا طلعت فوق عملت غرزتين وبعدين كملت الغرز على الأطراف وعديته من الناحية التانية، ده بس هنا مطلعة الخيط للتوضيح، ونفس الخطوة عملتها هناك. أما من ربط الجوانب اللي من فوق فكملت الغرز على الأطراف وقصيت الخيط ودخلته تحت الغرز، وبعدين كملت خياطة البطانة. فدي كده طريقة الربط. الخطوة الأخيرة أو اللي قبل الأخيرة هي خطوة تركيب القفل، بدخله في النص بالظبط، وبعدين بثبت القفل ب3 مسامير بيكونوا موجودين معاه، واسم القفل ده قفل مسطرة. بربط المسامير هنا وبعدها بثبت الجزء التاني من القفل في الجزء الأول، وبقفل الشنطة وبحدد مكان للجزء التاني من القفل بحيث إن الشنطة تقفل قفلة مظبوطة ويكون في توازن في شكل القفلة وتقفل بشكل مظبوط. فبعد ما بحدد المكان الجزء التاني من القفل بدخله لجوه، بخلي بالي هنا مدخلش الطرف الحديد في البطانة وأقطعها، بدخلها بلطف وبتني أطراف القفل تحت البطانة، وبعدين بربط أو بثبت السلسلة المعدن أو أي نوع من السلسلة متوفر عندي. أتمنى يكون الفيديو مفيد لكل محبي شغل الكنفا البلاستيك، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.